السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا. إذا في هذا الفيديو سأشرح لأصدقائي الأساتذة والأستاذات كيفية إنجاز أو تحضير امتحان أو فرض عن بعد، يعني فرض إلكتروني أو امتحان إلكتروني، وذلك لقياس مدى تمكن التلاميذ من المعارف التي قمتم بتدريسها عن بعد طيلة هذه فترة الحجر الصحي، نظرا للظروف التي تمر بها البلاد والعالم ككل. إذا أول شيء سأقوم به هو الدخول إلى جوجل. إذا غادي ندخلو لجوجل كما كتلاحظوا هنا. إذا عندنا جوجل ثم غادي نكتب جوجل درايف. إذا عندنا جوجل درايف هي هذه. إذا جوجل درايف، إذا غادي نضغط عليها غادي يعطينا الخيار الأول هو هذا اللي غادي نختار، جوجل درايف ستوكاج اي سوفيغارد دو فو فوتو. دونك غادي ندخل كان بعد الضغط على الخيار الأول غادي تعطيني هاد لاباج فيها بيرسونيل اي بروفيسيونيل. دونك غادي ندخل اكسيدي ا جوجل درايف. إذا اكسيدي ا جوجل درايف. إذا في حالة كان البيسي ديالي مكونيكتي مع الجيميل، يعني الجيميل ديالي مكونيكتي في البيسي، غادي يدخل ليا لاباج مباشرة كما كتلاحظوا هنا. اما في حالة يعني ما مكونيكتيش مع الجيميل غادي يعطيني واحد المكان فين غادي ندخل الجيميل ديالي وايضا المود باس. اذا غادي نمشي لهاد الايقونه اللي كتلاحظوا هنايا في الجانب اللي هي نوفو، غادي نضغط عليها، غادي نتجاوز هاد الخيارات كاملين، غادي نمشي لبلوس. اذا بلوس غير فاش غادي نحط لا السوغي عليها غادي تعطيني هاد الخيارات جوجل فورم، جوجل دراوينغ. غادي نمشي جوجل فورم هنا، غادي نكليكي على جوجل فورم الخيار الاول، وغادي ينتقل بيا لاباج اخرى اللي هي لاباج فين عندي الفرض. اذا هنا فين غادي نصايب انا هذاك الفرض عن بعد او امتحان الكتروني. اذا هنا عندنا مجموعه من الخيارات اللي غادي نناقشوهم وكيفيه انجاز الفرض. اول شيء غادي نمشيو هو البارامتر، يعني الاعدادات. غادي نحاولوا نموديفيو او نعدلوا على بعض الاعدادات هنايا اللي كتخصنا. اذا في الاعدادات عندنا جينيرال، بريزونطاسيون اي كيستيونير. بالنسبه للجينيرال عندنا كوليكتي لي زادريس ايميل. الوغ اون فا كوشي لا بروميير كاز. هنا هاد الاولى غادي نخشي عليها. علاش؟ حيت التلاميذ ضروري يحتاجوا الجيميل باش انهم ياكسيديو لهنايا، باش انهم يدوزوا الامتحان عن بعد. وحنا كنعرفوا ان الجيميل شي حاجه اللي هي عاديه حاليا، اي تليفون راه كيخدم بالجيميل. اذا غادي نخليو هذا بحال هذا الشكل هذا، غادي نمشيو لهنا غادي نكوشيو نفس الشيء هنايا. غادي نخليو هذا فارغ وغادي نكوشيو الاخير. اذا هنا موديفي لي ريبونس ابري لونفوا، يعني واش ممكن انه يعدل على الاجوبه بعد ما يرسلوها؟ بطبيعه الحال لا. اذا غادي نمشي للبريزونطاسيون، افيشي لي بار دو بروغريسيون. الوغ اون فا كاشي لا بروميير كاز. هنا شنو كتعني ليا؟ الا عندي مجموعه من لي باج في هذا الفرض هذا فيه شحال من باج، يبان التنوين بلي على باج الاولى الثانيه الثالثه. اذا تخي لي كيستيون مود الياتوار نو. الوغ ايسي اون ميساج دو كونفيرماسيون. هنا تكتب ليه بلي انتهى الفرض، يعني من بعد مساله يوصلوا واحد الميساج بلي سالا مثلا بون كوراج او فوزافي فيني او شي حاجه بحال هكا. الوغ انتهى مثلا، انتهى، هذا غير مثال، انتهى بالتوفيق، بالتوفيق على الشكل هذا. ثم نمشي للكيستيونير. كيستيونير عندنا الخيار الاول كونفيرتير اون كيستيون، كيستيونير غادي نضغط عليه. اذا عطينا ايميدياتمون ابري شاك اونفوا، يعني توصلوا النقطه لا نوت ديالو مباشره بعد ما يدير اونفويي. ثم عندنا هنا لي ريبوندون بور فوار لي زيليمون سويفون، كيستيون ريبونس انكوريكت، بون ريبونس، نومبر دو بوين. انا هنا واش ممكن نشوف الاجوبه ولا نوت ديالو؟ نعم. اذا غادي ندير اونغيجيستري من بعد ما نكتب هادشي كامل اللي عدلت في الاعدادات ديالي وندير اونغيجيستري. ثم عندنا هاد الايقونه بيرسوناليزي لو تيم. اذا نضغط عليها غادي يعطينا التيم، مثلا اللون ديال الواجهه ديال الفرد، واش نديرها بالاحمر اولا بالازرق ولا بنفسجي اولا الى اخره. مثلا نختاروا حنا هذا الازرق. هنا شوازيغ اون ايماج، بغيت دير شي ايماج يعني امبورتيها هنايا على حساب الفرد. مثلا انا عندي هنا دي زيماج، نختار مثلا هذا الخاص بماده الفيزياء وندير انسيغي. في حاله ما كايناش عندك ايماج تمايا ممكن تختارها من انطلاقا من الحاسوب ديالك، يعني من البيرو. اذا مزيان. اذا هنا
غادي نبداو الفرد ديالنا. الوغ فورمولير سون تيتر، فورمولير سون تيتر غادي نكتب فيها دابا يعني فرد مثلا في مادة الفيزياء، في مادة الفيزياء، نعم في مادة الفيزياء. عندي الخيار الثاني ادغيسي مايل. الوغ ادغيسي مايل هنا بطبيعة الحال ما غاديش نكتب فيه انا، وانما التلميذ هو اللي غادي يكتب لي مايل ديالو هنا كما قلنا في الاول، يكتب لي مايل ديالو هنا باش يدخل لهذا الفرد وينجزو. ثم عندنا كيستيون سون تيتر، غادي نضغط على اوبسيون نيميرو 1 مباشرة. باش نضغط على كيستيون نيميرو 1 غادي يعطينا هنا واحد المكان فين نكتب شي حاجة، ثم هنا امام غيعطينا يعني كيفية إنجاز هذا الامتحان هذا. يعني واش غادي نكتب على شكل ريبونس كورت، يعني واش غادي يتنجز هذا الامتحان على شكل أجوبة قصيرة باراغراف، يعني مثلا توضع عليه اكتب نص إنشائي حوله ويكتبوا على هذا الشكل هذا، سواء في العربية أو في مادة اللغة الفرنسية برودكسيون كريت، شوا مولتيبل كاز اكوشي ليست ديغولونت امبورتي ان فيشي، مثلا واحد الصورة تحطها ليه في الفرد وتقول ليه مثلا فسر ما تلاحظه في الصورة. هادو مجموعة من الأسئلة اللي ممكن تطرح في الامتحان. إذا أنا في هذا المشوار الأول اش غادي نوضع، ندير ريبونس كورت. علاش؟ باش أنني نوضع هنا الاسم الكامل. إذا الاسم الكامل ديال التلميذ، وفي طبيعة الحال الاسم الكامل ديال التلميذ غادي يجاوبني بواحد السؤال اللي هو قصير، يعني الاسم الشخصي والاسم العائلي ديالو مزيان. وغادي نكتب هنا ضروري ندير اوبليغاتوار، اي نضغط على هادي اوبليغاتوار. علاش؟ باش ما يمرش للسؤال ولا اي سؤال اخر حتى يجاوب على هذاك يعني لا كيستيون ديالو. اذا هنا غادي نبدا دابا نجز في الفرد. اش غادي ندير؟ غادي نوريك غير على هادي دوبليكي. في حاله بغيت نحيد شي سؤال ما عجبنيش غادي ندير سوبريمي. اذا دوبليكي غادي هذا السؤال الاول يعني ديال الاسم الكامل ها هو يعني تنجز. السؤال دابا الاول في الفرد غادي نختار انا السؤال مثلا على شكل شوا ملتيبل، وغادي نكتب السؤال ديالي مثلا في مادة الفيزياء الوحدة العالمية، الوحدة، هذا سؤال في الفيزياء مثلا الوحدة العالمية لشدة الثقالة، هذا غير مثال. لشدة الثقالة هي، ياك الوحدة العالمية لشدة الثقالة هي. ثم غادي نختار هنا لي زوبسيون يعني الخيارات اللي غنعطي للتلميذ. غنقول ليه مثلا راه هي كيلوغرام، او هي نيوتن على الكيلوغرام، او الخيار الثالث هي النيوتن، او الخيار الاخير الكيلوغرام على النيوتن. اذا هادو الخيارات اللي غادي نعطي للتلميذ باش انه يجاوب. ثم اش غادي ندير؟ غادي نوضع اوبليغاتوار، دائما اوبليغاتوار. وغادي نجي لهذا الخيار حيت هذا السؤال الاول، غادي نجي لهذا الخيار ديال كوريجي، ما نساوهاش كوريجي. غادي نوضع هنا شحال من نقطه، وغادي نوضع على هذا السؤال مثلا نقطه واحده، وغادي نجي نختار ما بين هذه الخيارات اللي وضعت. انا غادي نصحح دابا كاستاذ شنو هو الخيار الصحيح، هو نيوتن على الكيلوغرام مثلا في هذا السؤال. وغادي ندير تيرميني، يعني هنا اوتوماتيكمون التلميذ فاش غادي يجاوب لي على السؤال غادي يجاوب، والبيسي اوتوماتيكمون غادي يصح ليه. اذا هنا هذا مثال ديال سؤال، ممكن نزيدوا اسئله كثار وذلك بالضغط على دوبليكي كما قلنا، ونزيدوا السؤال الثاني. هو السؤال الاول هنا كما كتلاحظوا هو هنايا السؤال الاول. السؤال الثاني نزيدوه بنفس الطريقه، مثلا العلاقه او لا وحده قياس شدة القوة، قياس شدة القوة هي مثلا، وتعطيه الخيارات مثلا هادو نيت، تعطيه هاد الخيارات نيت، ودير تاني اوبليغاتوار وكوريجي، تختار وحدة شدة القوة راه هي النيوتن. ثم غادي دير ان بوان، هي ان بوان هنا اون بوان تيرميني. اذا اون بوان تيرميني. اذا هنا كيطيح ان عندي السؤال الثاني كما كتلاحظوا هنا. غادي ندير هكا، غادي يعطينا السؤال الثاني، ها هو السؤال الاول. اذا بعد انجاز السؤال الاول والسؤال الثاني بنفس الطريقه ممكن ان نضيفوا اسئله كثيره. مثلا دائما نضغطوا غير على دوبليكي ونزيدوا اسئله كثيره هنايا. وهادشي بعد انجاز الفرد كامل. بغيت ندير واحد الاطلاله على الشكل، يعني كيفاش غادي يوصل التلميذ هذاك الفرد. غادي نجي نضغط على هذه الايقونه
ها هي يعني ابيرسو، غادي نضغط عليها ويعطيني لا فورم ديال الفرد ديالي. ها هو بالصوره اللي وضعت، بلو تيم اللي وضعت هنايا، فرد في ماده الفيزياء. هنا غادي يجي التلميذ غادي يدخل لادريس ايميل ديالو باش والاسم الكامل كما كتلاحظوا هنايا. ثم ها السؤال الاول اون بوين، ها هي اون بوين على اون بوين، وهنا غادي يجي يختار واش هذا هو صحيح او لا هذا ولا هذا. ثم الحاسوب اوتوماتيكمون غادي يصح لي انطلاقا من هذاك التصحيح اللي وضعته انا اوتوماتيكيا. ثم غادي يدير اونفويي، اذا يدير اونفويي هنايا كما كتلاحظوا هنايا باج 1 سور 1. كون كانت شحال من باج غادي يوضع ليه 2 3 ولا 4 على حسب لي باج اللي كاينين. غادي يديروا اونفويي، ثم غادي توصلوا رساله اللي كنا وضعنا في لي بارامتر العاقلين بالتوفيق انتهى. وغادي بعد واحد المده وجيزه غادي توضع ليه لا نوت ديالو النهائيه، حيت هذاك الشيء اوتوماتيكمون تحسب. علاش؟ حيت حنا وضعنا لا ريبونس، وضعنا عناصر الاجابه اوتوماتيكيا مع لي بوين ديالو. اذا الى هنا عندنا بقات لينا يعني حاجه وحده اللي هي كيفيه نوصلوا هذا الامتحان هذا للتلامذ. اذا كيفاش نوصلوه؟ فقط بطريقه بسيطه، يعني غادي ندير اونفويي. هي كما كتلاحظوا يعني راه رجعت لاباج ديالي في كنت كنصايب الفرد، غادي ندير اونفويي كما كتلاحظوا هي هذه. غادي يعطينا واش ممكن نرسلوه بالجيميل او لا بالليان، يعني الليان لينك باللغه الانجليزيه ليان، اذا ليان او الجيميل. اذا بغيت نوصلو بالجيميل غادي نكتب الجيميل ديال الشخص اللي بغيت نبعثو ليه وندير اونفويي، ولكن من الاحسن نديرو حنا الليان. اذا الليان كيبان لينا هذا هو لو ليان، غادي نكوبيه، غادي ندير ليه كوبي وغادي نصيفطو. مثلا عندي جروب ديال الواتساب فيها التلاميذ كاملين، غادي نفتح الجروب ديالي، غادي نقول لهم بعد قليل ساضع رابط انجاز الامتحان. غادي نكوبي هذا الرابط هذا ونحطو لهم، كلشي غادي يدخل الرابط وفي نفس الوقت غادي يبداو يجاوبوا على الامتحان. ولكن انا واحد الملاحظه بسيطه، هنا كيبان لي ان الرابط كبير بزاف، غادي نورك على غاكورسي غادي ديال لوغل باش انه يصغر. اذا في هذه اللحظه هو كيبان لي صغير، يعني صغر ما بقاش كي كان. اذا في اللحظه الاولى كان كبير كما كتلاحظوا، يعني نقدروا ما نكوبيوش كامل وما يوصلش للتلامذ. اذا كنضغط على هذه باش ان داك الليان شتي كيولي صغير، ثم كندير ليه كوبيي. اذا هو تكوبا عندي دابا، كوبيي تكست كوبي صافي. كنخرج كناخذ هذاك لو ليان وكان نبعثو، كنكوليه في يعني كنسخو في البلاصه ديال لي ميساج في الواتساب ونصيفطو للتلامذ، او لا عبر الفيسبوك، او لا عبر مجموعه من الطرق عبر وسائل التواصل الاجتماعي. اذا الى هنا نكون قد انهينا من شرح وتفصيل كيفيه انجاز امتحان الكتروني عن بعد. نتمنى ان يكون الشرح قد لاقى استحسان من طرفكم. نحن هنا فقط للمساعدة. شكرا على مشاهدتكم لهذا الفيديو. صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي.